رجلي، اه اه يا رجلي، اه يا سمية، رجلي رجلي عم توجعني يا سمية، اه يا سمية، اه رجلي رجلي. ألف الحمد لله على سلامتك تقبرني، يا ريت أنا ولا أنت. يا ريت يا سمية يا ريت. هلا عن جد عم تحكي أبو الخيل؟ إيه عن جد، لكن عم امزح. أنا عم ادعي على حالي وعم قول يا ريت أنا ولا أنت لأني بحبك، بس مو لدرجة إنك تصدق كل شي بينقال كمان. لك إيه، وأنا عم قول هيك لأني بعرفك كذابة وبعرفك إنك مانك كفو. هلا هذا اللي طلع معك كذابة؟ ايه كذابة، وتاني مرة إذا ما بتكوني قد كلمتك اللي بتحكيها لا تحكيها ولا تقوليها، فهمانة؟ طيب شو بدك يعني قول؟ يعني إذا ما بدك يعني جاملك شو قول؟ لك ايه خلصنا ولا تجامليني وبلا لف ودوران، وتاني مرة قولي لي الحمد لله على سلامتك وبس، فهمانة؟ ايه خلص مثل ما بدك، تاني مرة هيك بقول. وعم تفاولي علي بمرة تانية كمان؟ لك لا بس عم سايرك. ايوه وعم تسايريني كمان، لك حتى كلمتين على بعضهم ما بتعرفي تحكي انتي. لك هلا المهم حبيبي طمني، شو قال لك الدكتور؟ شو طلع معك؟ قال لي معك عرق النسا. لك حتى بمرضك نسونجي عدمني اياك الهي. هيك حظي، بحب النسوان، شو اعمل يعني؟ اه اه بس لو في مرض اسمه عرق الرجال كنت ورجيتك.